رجعنا لكم في اولاد الكوجينه spécial رمضان. كما شفتوا الحلقة نتاع اليوم شخشخه برشا، شربه بالكعابر ومقرونه healthy style. شايف اليوم هكا بالخضره، donc للناس اللي تعمل في ريجيم ولا تحب تاكل healthy، donc هذا هو المنيو بالحق اللي يصلح لهم. و bien sûr ما ننساوش زاد ال dessert الكعابر بالشوكولاته اللي حضرهم لنا شيف بليغ. شيف، وين وصلنا تو؟ donc تويكا باش ندريسيو كما قلت لك المقرونه نتاعنا. حطينا المقرونه، باش نزيد نحطوا les légumes الفوق كما شفتهم. فما astuce اخرى ايمان، نجموا في ال recette هذيا نزيدوا sauce de soja والا sauce wasabi، هكاك نعطيو ال touche asiatique نتاعنا، نعطيو هكا التوزويزه l'asiatique. surtout chef، بالحق معناتها les Asiatiques عندهم برشا les légumes sautés كي من هكا، يطيبوهم برشا في les plats نتاعهم. يظهر لي شيف مالا لازمك تطيب لنا نهار spécialité asiatique. ان شاء الله نهار تو نعملوا spécialité menu كامل asiatique. Les Asiatiques معروفين ب les soupes، معروفين ب les fruits de mer، معروفين ب les légumes كي من هكا grillés و sautés، les sushis والروز وكل شيء. باهي، نحن تويكا كملنا ال dressage هذايا، باش نزيدوا من الفوق شوية ريغوت قيصر. d'accord، اللي شاف بالحق ريغوتا قيصر باش تسيح هكا من بعد مع السباجيتي نتاعنا ورده، كيف باش تذوب فوقها، هي déjà مازالت سخونه. donc باش نزيدوا ريغوت القيصر. d'accord، donc chef، de préférence توا معناتها في المقارونه نتاعنا بال légumes sautés نزيدوها وقت اللي تبدا طايبه déjà. d'accord، déjà حتى من المطعم نتاعها باش يقعد قوي من بعد في الماكلة وكيكا ما يضيعش. يعطيك الصحة. donc كيما شفت نعملوا هكا trois couches فوق بعضهم. يعطيك الصحة شيف، تفضل. وباش نزيدوا شوية معدنوس من الفوق. و bien sûr chef، اهم حاجة عندي انا في المقارونه اللي هي الجبن. الجبن نتاعنا مع عند Président spécial pâtes. بالحق شيف، حاجة انا نراها obligatoire في المقارن الكل en général. déjà هي مدلتنا Président ب spécial pâtes وب spécial طاجين، donc في كل ماكله شيف يظهر لي لازمتنا نزيدو جبن. اي. وديما نشوفوا كيفاش يتفنوا les chefs. احنا في الدار بالحق الصحونات الكل يجابوا لبعضهم شيف، ما نحاولوش نوسعوا بيننا برشا. هي la psychologie de consommation بصفة عامه، المنظر اهم حاجه، خاطر كي تغزر ال plat يشهيك برشا وكيكا يكون عندك l'envie باش تاكل وانت فرحان. bien sûr، هذاك علاش انا ديما نوصي العباد اللي تبع فينا الكل، نقول لهم ركزوا برشا في ال dressage، راهو بالحق اهم حاجة في الكوجينه، على خاطر تلقى برشا عباد تعرف الطيب وماكلتها بنينه برشا، اما ما تعرفش كيفاش تقدم ماكلتها، هكاك العباد ساعات شاف ما تشتهيش باش تاكل منها الماكله. donc انا خممت باش نزيد entrée اخر ايمان، اللي هو السلطة مشوية نتاع عبيده. d'accord، وديما شايف يظهر لي عبيده مدلتنا، donc اذا كان نحبوا نزيدوا entrée والا حتى في الشوربة اللي الناس الكل تعرفني انا نحب الماكلة المحرحره برشا، بالحق الهروس نتاع عبيده ياسر بنينه وتوزوز هكا الماكله، donc هكا خمت فينا زاده في سلطة مشوية باش ما نقعدوش نتعبوا في رواحنا chef. voilà، directement مفوحه. et en plus بالحق مفوحه chef، on dirait معناتها محضرينها في الدار. déjà في ريحتها. خاطر فما برشا عبيد تقول لك ليه نحضر سلطة مشوية خير في الدار والكل، بالحق سلطة مشوية نتاع عبيده on dirait حضرناها في الدار وباللفحات نتاعها on dirait حضرت توا. باش نزيد انا شوية thon. وهكاك chef l'entrée نتاعنا الثانية تكون حاضره، وانا شاف متاكدة اللي الناس الكل مركزين توا، surtout زاده في الكعابر نتاع الشوكولاتة اللي حضرتهم لنا. dressage حلو برشا من عند شيف، يظهر لي حاجة simple برشا، نتصور الناس الكل اللي في ديارها تنجم تحضرها. يظهر لي شيف تو نجيب لك ال soupière، يظهر لي قعد ناقصنا كان الشوربة، و bien sûr chef هميله مدلتنا، donc هميله ستون وير مدلتنا ب les soupières نتاعها، مش كان لصحنا المزيانين déjà بخطاها هكاك شايف كان حضرت لنا بكري الشوربة نجموا نغطيوها والناس الكل تخلط على الطاولة، خاطر بالحق très important الشوربة باش تكون سخونة. déjà ايمان تويكا الشوربة نتاعنا قرت زيتها، وكان نشوف الهروس كيفاش في ال soupe نتاعنا. الهروس نتاع بيضة bien sûr. نذكرهم الناس اللي تبع فينا الكل اللي احنا حضرنا اليوم شوربة من عند ورده بالكعابر محرحره وموزوزه، وحضرنا زاده سباجيتي نتاعنا numéro 2 من عند ورده ب les légumes sautés، donc حاجة مزيانه برشا وزيناها ب les gouttes قيصر، ومن بعد عملنا اللمسة السحريه نتاع جبن Président spécial pâtes، و bien sûr زاد l'entrée نتاعنا زدنا شوية سلطة مشوية من عند عبيده الموزوزه وزدناها بشوية تن، وبالطبيعه ما ننساوش الكعابر بالشوكولاته اللي اذا نذكركم اذا كان خلطوا علينا توا تنجموا تلقاو les recettes نتاعهم في site نتاع التاسعة و chaîne YouTube التاسعه. ونذكركم زاد اللي احنا شنو استعملنا فيها، donc عندنا شوكولاتة râpée وزدنا زاد سكر بنكهه الزهر من عند فانواز وال poudre de cacao من عند فانواز، بالحق حاجة بنينه برشا. شيف يعطيك الصحه، المنيو اليوم دلول برشا وان شاء الله الناس الكل عجبهم، والشوربه شيف ظاهره بالحق بنينه برشا برشا، يعطيك الصحة شيف بليغ. merci beaucoup. surtout على ال dressage زاد المزيان à part على الماكلة البنينه برشا. يعطيكم الصحة الناس اللي تتبع فينا الكل في أولاد الكوجينة على قناة التاسعة. أنا يظهر لي قعد لي كان باش نشكر صابرين توجيني على المكياج الحلو والشعر المزيان اللي لهيت لي بيه، ونشكركم انتم الناس الكل اللي تتبع فينا. يظهر لي توا قعدنا كان باش نقول لكم شهية طيبة، ونتقابلوا إن شاء الله في الحلقة الجاية.